السلام عليكم خوتي، جمعة مباركة وصحة عيدكم. جيتكم في موضوع très important باش نفهمكم الفرق بين la lettre explicative، la lettre de motivation et l'itinéraire de voyage. وين تنديروا رسالة توضيحية، وين تنديروا رسالة تحفيزية، وين تنديروا خطة السفر. خوتي، في visa touristique ما نجموش نديرو lettre de motivation اللي هي التحفيزيه، ما نجموش نديروها. رسالة تحفيزيه نديروها en cas où غادي نديرو une demande de visa de travail ولا d'études de travail، نحفزوا ال consul على الطموحات اللي راهم عندنا، باللي حنا رانا باغيين نخدموا، رانا باغيين نطوروا من المهارات تاعنا ومن الذات تاعنا ومن الوضعية الاجتماعية تاعنا ومن الوضعية المالية تاعنا، رانا باغيين وراه عندنا un contrat de travail ورانا باغيين نزيدو نمدو un plus le pays تاعكم، سما نحفزوه باش يعطينا le visa. في ال visa d'études كذلك نكتبوا له باللي راه عندنا admission universitaire، قبول في الجامعه، والبلد تاعك هو اللي عطاني القبول، راني باغي نروح نكمل قرايتي في الجامعة تاعك باش نطور من ذاتي ومن نفسي ونزيد نتعلم مهارات اكثر ونختلط باجناس مختلفة et cetera et cetera. كيما هذه سما هذه خدمة تاع l'agence، هي تعرف واش تكتب. اما بخصوص la lettre explicative، la lettre explicative نديروها في le visa d'études وفي les visas travail وفي les visas touristiques، ويتا كيكون عندنا نقائص في الملف تاعنا. par exemple في visa touristique، الا كان كاين نقص في الملف حنا نديرو رسالة توضيحيه، lettre explicative، نفهمو consul باللي ما نجمناش نوفروا هذيك الورقة والسبب ها لماذا. par exemple انا كنت maladie، ما عنديش راتب الشهري تاع juin، و juin كنت maladie، نقول له ودي الراتب الشهري تاع جوان ما عنديش puisque انا كنت maladie، ولا عندي اي نقص في الملف نكتبه له في الرسالة التوضيحيه، la lettre explicative، هكا باش ال dossier تاعنا يكون عنده مصداقية اكثر وال consul ما يشوفش الملف على انه ناقص، يشوف على انه مبرر، النقص تاعه مبرر، d'accord. وعندنا l'itinéraire de voyage. l'itinéraire de voyage حنا وين تنديروه؟ نديروه في ال visa touristique خاوتي. l'itinéraire de voyage سما خاطش كاين بزاف ناس يجي عندي يقول لي دير لي lettre explicative، ال dossier تاعه كامل مكمول، يقول لي دير لي lettre explicative. ما نجمش ندير لك lettre explicative tant que le dossier تاعك راه parfaitement organisé، وما نجمش ندير لك lettre de motivation في الفيزا تاع touristique. في ال visa touristique انا ندير لك un itinéraire de voyage، plan de voyage، خطه سفر مدروسة ومبنيه على المعالم السياحية والاماكن السياحية في البلد الذي تنوي زيارته، d'accord. كيما هكا نديرو خطه السفر. par exemple تبغي دير 7 jours، soi-disant supposons غادي دير visa pour la France، le séjour تاعك باين غادي يكون في باري، donc نكتبوا له بلي انا راني باين visiter le musée du Louvre، راني باين visiter le Moulin Rouge، l'Arc de Triomphe، باين visiter la Tour Eiffel، باين visiter، tu vois ولا لا، باين visiter La Défense، باين visiter الاماكن والمعالم السياحية في البلد تاعه، نذكروها حنايا في le plan de voyage ولا l'itinéraire de voyage، كل واحد وكيفاش يسميه. et après في la fin تاع l'itinéraire de voyage ولا le plan de voyage نزيدو une déclaration sur l'honneur باللي انايا درت هاد la demande pour des raisons touristiques وما غاديش نستغل الفيزا في خدمة ولا حاجة ونخدم au noir ولا، وغادي وراه عندي réservation d'hôtel bien confirmée، elle est attachée au dossier، سما راهي مع le dossier تاعك، تنجم تشوفها وتنجم تفيريفيها. donc حنا نديرو لك réservation d'hôtel 100% confirmée، ونزيدو نديرو باللي انا راني جاي pour des raisons touristiques، وعهد ووعد مني كي يكمل le séjour تاعي اللي راني طالبه منكم غادي نعاود نولي لبلادي. خاوتي، راه عندي billet TLX aller-retour، d'accord. خاوتي، هذا هو الفرق بين la lettre explicative اللي هي الرسالة التوضيحيه كي يكون كاين نقص في الملف، وعطيتكم les détails على الرسالة التحفيزيه اللي هي la lettre de motivation كي نبغوا نديرو visa de travail ولا visa d'études، وكي نبغوا نديرو فيزا سياحية نديرو un itinéraire de voyage ولا plan de voyage، كل واحد كيبغي يسميه. finalement السلام عليكم خالتي، وربي يحفظكم وربي يخليكم، وما تنساش déjà في la vidéo وتكومونتي وتتفاعل باش la vidéo توصل اكبر عدد ممكن من المشاهدين، ومن شي abonné يدير abonner، ما غاديش تراطي هذه la page تمد غير la vérité وبشفافيه تامة. والسلام عليكم خالتي ورحمة الله تعالى وبركاته، وان شاء الله تكونوا عيتوا بالصحة والهنا وجمعه مباركه، والسلام عليكم خالتي.